10 جلسات 6 أيام متواصلة استغرقت الموافقة على مشروعي قانوني الموازنة العامة والوحدات الحكومية للسنة المالية 2022. كانت آراء النواب متقاربة، فمنهم من قال أن هذه الموازنة لا تليق بموازنة المملكة الأردنية الهاشمية، ومنهم من قال أن هذه الموازنة ضعيفة جداً. الرأي أنا في الموازنة هو كما كان رأيي في الموازنة السابقة، هي عبارة عن كوبي بيست عن الموازنات السابقة وما ما جاءت في جديد. اللجنة المالية تعتقد أن هذه الموازنة هي موازنة مكررة، والعجز المزمن والدين في هذه الموازنة يقلق أصحاب السعادة النواب. للأسف فيها موازنة كربونية مثل الموازنات على مدار سنوات سابقة. هذه الموازنة رأيي ورأي باقي زملائي إنها هاي موازنة هشة، لا بتقدم ولا بتأخر. هذه ليست موازنة، هذا ظلم للشعب، قهر للشعب، استبداد للشعب، من شأنه أن يزج الشعب الأردني في السجون. إحنا إذا ما قررنا اليوم رد هذه الاتفاق الموازنة، وأنا لا أعتقد أنها ترد، معناته إحنا شركاء في الجريمة ضد الشعب الأردني، شركاء في الجريمة مع الحكومة. لا ترتقي إلى المستوى المطلوب، موازنة متهالكة خالص، تعبانة، ذابح المواطن ماكل هوا. هي استنساخ للسنوات السابقة، لا يوجد إلا فيها عجز في الموازنة، زيادة في المديونية، لا يوجد نهج واضح تماما يعالج البطالة، يعالج الفقر. بالنسبة للموازنة لا تستحق الحبر التي كتبت فيه، فهي لا تستحق أن تكون موازنة لشركة من الشركات، وهذه الموازنة يمكن إعدادها موظف محاسبة في أي دائرة أو في أي مؤسسة من المؤسسات أو في أي مول. لكن شو بدنا نقول؟ أن نقول لا حول ولا قوة إلا بالله. يجب أن نحتسب هذا الموقف بالنسبة للموازنة لبلدنا لحكومتنا. أنا نتأمل إن شاء الله أن يكون هناك دعم جديد. حال الشعب الأردني نسبة الفقر والبطالة زادت بشكل مسبوق، ولذلك لابد من وجود موازنة تعالج هذه النواحي ولو بشكل تدريجي. فبشكلها الحالي بشكل عام لا تلبي الطموحات. الموازنة لا ترقى إلى المستوى المطلوب وإلى ما يرنو إليه الشعب الأردني، وهو يحتاج منا الكثير صراحة.